Mesdames et messieurs, bonsoir. Merci de votre fidélité pour cette émission qui n'est d'autre que Karama Shop. Karama Shop revient pour un nouveau numéro pour faire plaisir à l'ensemble de ceux qui nous regardent en ce moment sur la chaîne Chinguitti TV, votre émission Karama Shop. Ce soir, je ne serai pas seul, comme vous le constatez et que vous avez l'habitude aussi de nous regarder à travers la télé. C'est Mariam et moi ce soir. Mariam, bonsoir. Bonsoir, Papis. اش كيفك، ياك لاباس؟ ياك بخير؟ أسبوع، hein ? أسبوع، c'est trop. Hein ? Une semaine ما نجابروا أنا وأنتي. نجابروا لا في plateau. و une semaine مولي ما يشوفونا، hein ? Non, يشوفونا ça chaque jour. Attention. Allez, mesdames et messieurs, c'est un plaisir tout simplement de vous dire que ce soir, avec, comme d'habitude, plein de surprises à travers cette émission. Vous aurez l'occasion aussi de découvrir des nouveautés. Vous aurez l'occasion aussi de découvrir aussi, voilà, les secrets du crédit. Mais attention, c'est parti, c'est pour de bon. Le dernier chiffre, on ne le donne plus pour les cartes. Non, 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 le dernier chiffre, on ne le donne plus. أنا مولي بدوري مشاهدي الأعزاء، راني مرحبة بيكم في برنامجكم وبرنامج اللي أول مرة طبعا في نواكشوط. Mesdames et messieurs, bonsoir. Merci encore une fois de votre présence pour cette émission. Nous voici encore une fois de retour. Nous nous excusons du retard, mesdames et messieurs, indépendamment de notre volonté. Mariam, bonsoir. Bonsoir, Papis. C'est tout un plaisir pour moi de te recevoir ici, parmi tant de techniciens et tout le monde qui sont là. Merci. Voilà. Mariam, tu peux parler un peu français, s'il te plaît ? Je ne peux pas. Pourquoi ? Je ne l'aime pas. مشاهدينا الكرام، السلام عليكم. Ah, tu ne peux pas parler en français, je vais parler en arabe. طبعا، طبعا نبقي العربية. Ok, on y va. طبعا الفرنسية. وإن شاء الله قاع نعود نعرفها. السلام عليكم مشاهدينا الأعزاء من مرة أخرى. طبعا هذا البرنامج كيف ما قلنا لكم على أنه برنامجكم كمتسوقين، تسوقوا عبر تلفزاتكم وشاشاتكم الصغيرة، وبرنامج التجار اللي ندعوهم مرة أخرى ومن جديد وكل أسبوع ندعوهم إلى المشاركة في هذا البرنامج، لأن السوق فيه ياسر من البواتيك، والعاصمة فيها ياسر من البواتيك وفيها ياسر من المرص. يقير على أنك توخى في شاشة اللي يشوفوك الملايين، ويوخى بوتيقك كل coin فيه وكل تجارة فيه، وينعت عنوانك وينقالوا أرقامك، ويعودوا الزباين ما شاء الله سط سط عليك، ويعرفون التجارة اللي عندك شنو هي وش يجيك من التجارة. هذه طبعا خدمة ما هي معقولة بها الزين، ولا تتردوا فعلا انكم تعدلوها، وانتم المشاهدين سوقوا وتنهولوا واجبروا كارتات. طبعا هذا كامل في برنامج الكرامة شوب. Vous êtes nombreux à regarder cette émission, mesdames et messieurs. Mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ci ànd bi ngeen di ànd ak seen émission Karama Shop. Ñu ngi koy defee fii ci télé Chinguitti. Xam ngeen samedi bu musaan jot dañ koy def. Mariam ak man ñoo koy présenter. Am na aussi ñenn ñoo xamante ni dañuy ñëw ci ay rubriques yu ñu leen di indil. Banndiraaɓe, min calmini mon kala to mbaawɗon wonde, oɗon ƴeewa émission mon biyeteeɗo Karama Shop ɗo en e télévision mo njiɗɗon onon, oɗon ƴeewa ɗum samedi kala, woni Chinguitti TV. Mariam, o xasum ka ke émission a toxoni Karama Shop. Ok. سلم لي عليهم بالبولارية وبالورفية وبالسونيكية. Voilà, que tout le monde. قولهم على أني نبقيهم كاملين. Voilà, Mariam vous salue et vous dit qu'elle vous aime tous, donc c'est très normal. Merci beaucoup. Et on va tout simplement dire que ce soir, dans notre studio conçu par Moribois, que je salue de passage parce que c'est Moribois, voilà, Moribois, comme on a l'habitude de le dire. Voilà, c'est grâce à eux, on a ce super studio, voilà, bien Papis دائما bien conçu par des jeunes Mauritaniens. Et on a deux boutiques ici ce soir ou trois ? On a plusieurs boutiques. Trois. On a quatre boutiques, hein ? On a réuni quatre boutiques ici. Quatre boutiques, quatre. Voilà, mais j'en profite pour simplement dire bonsoir à Nina Shop, qui est parmi nous ce soir. Bonsoir aussi à Style Tita Shop. Voilà, Goart Shop, Shenqit, voilà. زهرة شنقيط شوب. Voilà. وستايل تيتا شوب. Voilà, donc, بوتيك سمومة d'Afrique. Mode africain, ouais. Mode africain ce soir, c'est juste des tenues que Khoudia va nous présenter tout à l'heure. Je rappelle, mesdames et messieurs, que parmi nous ce soir, pour mode africaine, Khoudia viendra dans ce studio avec des modèles, voilà, aussi bien chez les femmes que chez les hommes. Moi, je suis bien habillé ce soir, mais je suis habillé par moi-même. Voilà, donc très élégant. Mariam, tu es très bien habillée ce soir. Hein ? طبعا، كيفتك. Voilà, c'est bien. On va aller vers les cartes très rapidement. Papi, سابق les cartes. نحن رانا، يا مشاهدينا الأعزاء، نختاروكم تموا دائما متواصلين معنا ومتواصلين مع مسابقاتنا. كانت عندنا مسابقة الواتساب، سؤال على الواتساب، واستبدلناه بسؤال التبراع. وبما أن هذا شهر مارس وعيد العلايات، يالتهم يعبروا عن فرحتهم عبر مشاركتهم معنا في مسابقة التبراع. وطبعا رقمنا بابي شنو؟ 49 09 00 99. 49 09 00 99. Ah bon ? رقم التبراع هو 49 09 00 99. العلايات نبقوهم يشاركوا في التبراع، ياك يثبتوا على أنهم حقيقي يقدوا يعودوا زاد هما عندهم قناع خاص بهم. وطبعا المرأة لابد لها يعود عندها شيء خاص بها، اللي هي طبعا استثناء ولا هي كيف أي شيء في الكون. ويالتها تشارك معنا في المسابقة، بين اللي هي استبدلنا بمسابقة سؤال على الواتساب. Attention, attention. اللي منكم مولي يقد يكتب بالفرنسية يمشي. حتى خالق التبراع والوطنية. Voilà، الوطنية يمشي. يتم يترجم. سواء بالبولارية وسواء بالولفية. وقولها للعلايات بهذا. Voilà. C'est la même chose. Voilà, les gens comprennent. Bon, mbokk yi, dañ leen di fàttali rek que ni am na benn jeu concours boo xamante ni dañ ko def ci WhatsApp. Jeu concours bi lan la? Da ngeen di wax mbaaxu jigéen. Mbaaxu jigéen, xam ngeen ni dafa yaatu. Voilà, ci ay kebatu nag ngeen koy def, maanaam def ko genre taalif. Voilà, envoyé ko ci 49 09 00 99. Donc onon banndiraaɓe yeeɓooɓe oɗo émission woni Karama Shop. Oɗon mbaawi aussi, so ɗon njiɗi, so ɗon mbela, voilà, jimiriiji mo, jimiriiji rewɓe. Voilà, so tawi tan oɗon nganndi debbo, elle est importante dans notre société. Voilà, donc envoyez très rapidement au 49 09 00 99. Des plus belles dans la programmation, on va continuer, Mariam, on va avancer des plus belles, on va vers la carte. Les gens sont pressés de voir la carte. طبعا هذه الكارت هي مقدمة. Mais attention. Ah. Le dernier numéro. Le dernier chiffre, on ne le donne pas. Ça, c'est catégorique. Voilà. Que certains qui regardent vont dire, ah, Papi, ça, moi, gentil. Il est très méchant. Yes, ouais. Gentil gars, moi, il faudra que, voilà, il faudra faire des efforts, c'est tout. Allez, c'est parti pour la carte. Je vais essayer d'aider Mariam très rapidement. On va voir. Merci, voilà. Papis, merci. Je vais t'aider très rapidement, c'est ça, voilà. Merci. On gratte cette carte pour dire aux téléspectateurs et surtout aux commerçants, n'hésitez surtout pas, contactez-nous très rapidement si vous voulez valoriser vos marchandises, c'est à travers cette émission. Mariam, voici la carte. Chinguitel, les abonnés de Chinguitel. Mariam, vas-y. حتى مولي البرامج ياسرين يقير ما هو ما يعطوا الكادوات gratuit. برنامج كيف كرامة شوب ما يخالف. Voilà, je le dis haut et fort. رقم هذا طبعا مشتركي. بكل احترام لبرامج الآخرين. Ah oui. برامج الأخرين زينين يا غير. Non, بكل احترام. أنا j'ai bien dit. نحن نعطوا كارت. OK. ما لنا كيف البرامج الأخرين. Merci Mariam. Allez, on y va. طبعا هذا المشتركين شنقيتل يعودوا جاهزين. 22 58 57 25 15 38 42. الرقم التالي راني ماني قايلتو غير خالق رواية دايما ننساها، خالق شنو الواقع جماعة راه الأرقام ما هو بالفرنسية. وأنا لا نقولها توه بالعربية ولا الحسانية ونخليها. قولي. لا نقولوا بالفرنسية. Oui. تم إن شاء الله. OK. 22 58 57 25 15 38 42. Les derniers chiffres, je ne le dis pas. Voilà. Ça a été très clair, mesdames et messieurs, mais je suis sûr, entre les quatre coins de la Mauritanie, automatiquement, il y a un Mauritanien qui a déjà, voilà. إن شاء الله، تبارك الله. الحمد لله. إيه، شي حالا حد يدخلها يجبرها فات في داخل. On va dire ما شاء الله et on va dire tout simplement que c'est sa chance. Voilà, juste après, je pense que, ouais. انت تقول الكارت، تقولها بالعربية وبالفرنسية. إن شاء الله، ما في مشكلة. Il n'y a pas de problème. Maintenant, nous allons inviter très rapidement notre consœur, voilà, qui va nous joindre pour آخر نكشة. Ce sera tout à l'heure dans ce studio, Mariam. طبعا، كيف ما قال بابيس، اللي هي نجيو درك للفقرة الموالية، هي فقرة آخر نكشة. اللي عودناكم عليها، تشوفوا آخر نكشة من الملاحف وآخر نكشة من كل شيء. للمتتبعات الموضة واللي راغبات في، يتموا دائما مسايرين الموضة ويشوفوا ذاك اللي طرا كامل ويلبسوه ويعدلوا فيه مناسباتهم وياسر من شيء. هذه الفقرة مخصصة لذوك الناس اللي متابعين الموضة ولا يبغوا تفوتهم. نحن ما نقدوا نفوتوها لهم، أسبوعيا عندنا آخر نكشة. إذن ذرك لاهي تجي زميلتنا الوزنة وآخر نكشة. كرامة شوب، وينكم؟ موقع تجاري زين تم، زوروا وتنيمش فيه كم وقت ذاك الشاري. زوروا وتنيمش فيه كم وقت ذاك اللي شاري من جهازك العالم في جهاز أخباري. زوروا وتنيمش فيه كم وقت ذاك اللي شاري من جهازك العالم في جهاز أخباري. زوروا وتنيمش فيه كم وقت ذاك اللي شاري من جهازك العالم في جهاز أخباري. مشاهدينا الكرام، مرحبا بكم معنا وسهلا في هذه الفقرة من برنامج كرامة شوب. في هذه الفقرة عندنا آخر نكشة اللي هي نعتو لكم الليلة. عندنا هذو البوتيك، عندنا بوتيك الجوهرة شنقيط، وعندنا ستايل شوب، وعندنا البتول، وعندنا تشيتا شوب. ذرك لاهي نبداو بتشيتا شوب. تيتا شوب جايبة لكم الليلة آخر نكشة من الصكات. نينا شوب، عفوا، نينا شوب جايبة لكم الليلة آخر نكشة من الصكات. عندها هذا الصك سبانولي، وعندها مولي هذا الصك روج بوردو أمريكي، وعندها هذا ناين ويست أمريكي مولي. شوفوا، هذه آخر قطعة من ناين ويست، شوفوها. هي عليها مولي هون، عليها ناين ويست. وعندي مولي هذا جيفانشي، شوفوا، هذا أمريكي مولي، هذا بين بيج وشوكولا. وعندي مولي هذا، شوفوا، هذا نينا شوب، شوفوا، بين noir و gris. شوفوا قطعته ذي هي. وعندي مولي هذا الصك سبانولي، شتو بين الابيض وروزا. وعندي هذا مولي صك أمريكي، شوفوا آخر قطعة منه. وعندي مولي هذا مايكل كورس، هذه آخر قطعة من مايكل كورس، هاي نعتها لكم، شوفوها. شوفوا هذه آخر قطعة من مايكل كورس، هذا اللي بين blanc وبين شوكولا. هذا البوتيك نيناتو. شوفوا عندي هذا مولي، شوفوا إيني. عندي مولي هذا multicolorات. شوفوا هذا بين تقية وبين orange وبين rose clair وبين violet foncé. عنده مولي هذو النعايل، هذو نعايل الترك أمريكيين. شوفوا هذو نعايل التكباط، وعندهم مولي هذو نعايل العزب. عندهم مولي هذا بولو، هذو قفاطين الرجالة، هذه unique taille، وهذه خلينا نشوفوها. هذه مولي جلابية، شفتوا؟ هذا طبعا البوتيك نينا شوب. وهذا مولي هون هذا قفطان للرجالة، طبعا لا بولو راعي أمريكي. وعندهم مولي هذا كريم، هذا كريم للرجال، عفوا، هذا كريم للعليات. عندهم مولي هذا ميكزا، هذا كريم ليجي. عندهم مولي هذو ستيكات دوف، شوفوهم. ايوا، هذا مولي ماسك، شوفوا. وهذه أفانا، هذه دهينة كريم اسبانولي. هذو مولي اللي يمسحوا الوجه، يمسحوا لبقايص لين تعود كيف كانت المرأة، كي مثلا كانت المرأة شور حفلة وتعود جاية وتعود مقدجة عن تصقل وجهها تقبل وتمسحوا هي به. هذو مولي البصاصير، خلينا نعتوهم لكم. شوفوا هذو شانيل، هذو آخر قطعة من هذو فرنسيات، شوفوهم. هذه بوشتهم. يعني نعتوكم مولي عندها قطعة أخرى مولي منهم. راعيهم مولي دايما لا شانيل. هذو مولي أمساك فرنسيين. هذا أمساك فرنسيين. وراعيهم مولي. هيا قاع نشوفوا كان نقزنا نفتحوا لكم l'emballage نعتوا لكم قاع. شوفوا. شوفوا أراعي. شفتوا؟ هذا مسك فرنسي. أنا بعد زين عندي. أصلا هو مسكي المفضل. وعندنا مولي نينا جايبة لنا ورك رازيهات هذو uni. شوفوهم orange. هذو مولي سبانوليات، راني ماني مفوتة لكم شي، دوكم تشوفوهم كاملين. شوفوا هذو عندنا كحالهم وعندنا شوكولا، شوكولا داخلو بيج. عندنا مولي هذو uni beige، شوفوهم. هاو برك uni beige. وعند ذو اللي يلتبسوا في سواريهات. وعندنا مولي هذو uni violet. عندنا دوك اللي نعتنا لكم قبيل orange، أراعي تركوازهم. شوفوا تركوازهم. شوفوا هذو مولي، هاو رازيهات gris. شوفوا مولي هاو نعايل صحيات. هاي قد حاجة عدلهم بورتريجو. شوفوهم. عندنا مولي هذو النعايل، هذا زي يعني بابيس. هاي نعايل تكباط للرجالة. راهي عندها ملي يبان دكني. عندهم اللي هذو جلابيات للرجالة مغربيات. شوفوا. وهذو اللي بوجات إيني. وهذا مولي، هذا قفطان للرجالة مولي. شوفوا. ولاهي نعتولكم باللي البوتيك ولاهي نعطيكم رقمه. تيتا شوب عندها 32 41 41 70 73. نينا شوب، هذا رقم نينا شوب، هنا في سوق الهدى، رقم بوتيك رقم 6. وعندها غير رقم مولي الآخر، عندها 44 44 35 35، 44 44 35 35. وبارك لاهي نسوقوا مشاهدينا الكرام البوتيك. سابق نسوقوا لاهي نعطيكم الكارت نسيتها. هذه الكارت عطيتها كرامة شوب للمشاهدين. وركزوا معايا وطرحوا بالكم إذا كانكم تفوزوا بالكارت اللي نعطيها لكم، ويبقى لي آخر رقم منها. مخرج ثانيها. هذه كارت من موريتيل، شوفوها. راعيها ما فات كارت، نكرطها قدامكم ونعطيكم أرقامها. كون ماني مع بيك ياك عدسيك الليلة، بارك نخلي آخر رقم منها إن شاء الله. نعودوا لاهي نبوس نعطيكم الكارت، لاهي نسوقوا في البوتيك ونعت لكم البوتيك اللي بقاو عندنا إن شاء الله. رقم الكارت لاهي نعطيه لكم مرتين، واحد بالعربية وواحد بالفرنسية. لاهي نبداو مع رقم الكارت 596 717 715 21 07. راهو بقى آخر رقم، وعرفوا انتم هذاك الرقم شنو هو. لاهي نعلوه عليكم: 596 717 715 21 07. لا، بعدني غلطت في الرقم التالي. وبارك مشاهدينا الكرام، لاهي نسوقوا هون في لباتيك اللي عندهم، نعت لكم اللي الموضة اللي عندنا الليلة، طارية من الليلة. بارك لاهي نبداو مع البتول. بوتيك البتول راهو بوتيك كسكس. شوفوا هذه الخياطة. هذه آخر نقشة من الخياطة عندها. شوفوا هذه اللي هو كيف مسابق، من فوق بيج ومن تحت vert، وطرفه من الخياطة. شوفوها، ها فيها طرف وهي deux couleurs. شوفوها. إن شاء الله يعجبكم الملاحف. شوفوا هذه، هذه بين سيقو وروزا وبيج. شوفوها مطرحة فيها هون تجار من خياطة مقيبة يقولوا لها. شوفوا. لاهي نعتو لكم الأخرات اللي عندنا. هذه ملي تبان trois couleurs. هذا مسابق. شوفوا. شوفوا ملي هذه ثلاث كولارات، بين بيج وسيقة و noir و beige. شوفوها. شوفوا. هذه توفى كامل. يسموهم العين. شوفوا هذه. شوفوا هذه، هذه بين سيقة والكحال و vert citron. شوفوا الطرحات اللي معدلين فيها. شفتوها؟ شوفوا هذه، هذا دائما مازلنا في بوتيك البتول، احنا بوتيك كسكس. شوفوا هذه، هذه نصها gris ونصها rose clair، والآخر طرفها فيه الخياطة بين gris و rose clair. ايوا هذه مولي هذو ملاح. شوفوا هذه نقولوا لها، شوفوا. إن شاء الله يعودوا عجبوكم الملاحة. شوفوا هذا مولي، ها مسابقات. ها نفس ذوك اللي نعتلكم قبيلات، يكون هذه لأنها عوامها gris. شوفوها. هذه مولي uni وطرف هذا هو. هذا بوتيك البتول. راني لاهي نوفا إن شاء الله منهم لاهي نعطيكم رقم البتول. أيكم اللي يعود عجبو شيء يتصل عليها. إن شاء الله كاع لا يعود عجبكم. شوفوا عندنا هذه، هاي مدبية كاملة ذكيبتها، طرفها صلاة. بارك لاهي نقيسو اللباس مع جوهرة الشنقيط. شوفوا هذو رمبايات العزل، بعض جبات. شو هذو قباطينهم، هذو أمريكيين. وهذا مولي الصحون. هاي نعتوكم. شوفوا، شوفوا راعي. ومعاه زيفو طبعا للراس، ومعاه نعايلو. راعي عندنا أنواعهم هنا، عندنا كولاراتهم، ذا هو بياضو وذا هو روزو وذا هو تركوازو. وعندنا مولي هذا ستايل شوب. هذا ستايل شوب الليلة جايبة لكم آخر نقشة مفتلة. شوفوها. وهذه جونها. هذه آخر نقشة مفتلة عند ستايل شوب. راوح لكارفور بلابلا. شوفوا مولي كوليرها هذا، عندها جميع كولاراتها. عندها مولي هذه سيقتها، شوفوها. وعندنا مولي بيجها، شوفوا بيجها. ودرك مشاهدينا الكرام، لاهي نعطوكم أرقام الباتيك. عندنا جوهرة شنقيط اللي هي عندها لباس التركي والأمريكي، عندها رقمها 46 92 25 57. بوتيكها رقم 3 في الهدى. وعندنا ستايل شوب، نينا شوب عفوا، عندها 44 35 35، وعندها 32 41 70 73. بوتيكها دائما في سوق الهدى رقم 6. وعندنا البتول، البتول هي اللي جايبة لكم آخر نقشة من الخياطة، عندها 46 42 07 02. راهي حذا بوتيك كسكس. وعندنا ستايل شوب هو اللي عرض لنا الليلة، عطينا آخر ملحفة من مفتلة، رقمهم 46 72 24 75. وعندهم مولي الرقم الآخر 46 45 12 42. ودرك مشاهدينا الكرام، لاهي نعطوكم كارت أخرى عطيتها الكرامة شوب، كارت من شنقيتل. لاهي نعطيكم مولي دائما الأرقام تاعي ونخلي رقمها تالي إن شاء الله. هذه هدية عطيتها كرامة شوب زادة. ايوا، جهزوا مشاهدينا الكرام لرقم الكارت. رقم الكارت 22 01 78 67 14 96 19. خلاص انتم هذاك آخر رقم، لاهي نعلها عليكم. هذه كارت من شنقيتل، رقمها 22 01 98 67 14 96 19. بقى آخر رقم. ودرك مشاهدينا الكرام، إن شاء الله تعود عجبتكم هذه آخر نقشة الليلة، وهذا التسوق اللي عندنا في البوتيك، ولاهي نبقاو مع الزميل بابيس والزميلة مريم. karamashop.com، موقع تجاري زين تم، زوروا وتنيمش فيه كم، واختر كل شاري. زوروا وتنيمش فيه كم، واختر كل شاري، من جهازك لعالم في جهاز أخباري. زور وتنيمش فيه كم، واختر كل شاري، من جهازك لعالم. مرحبا بكم من جديد مشاهدينا الأعزاء. طبعا هذه فقرة آخر نكش شاركوا فيها عدة بواتيق اللي هما ستايل تيتا شوب، آخر نكشة من الملحف، ملحف مفتلة وملاحف الخياطة طبعا بتول، طبعا المعروفة بملاحف الخياطة تبارك الله اللي زينين ودائما تصدر منهم أسبوعيا آخر نكشة منهم. وجوهرة شنقيط هي هذا البوتيك اللي جايب تراك الرجال اللي موضتهم وموضة عالمية، طبعا آخر نكشات منهم زاد هما والوانهم وجلابيات. وطبعا نيناتو هي البوتيك الرسمي اللي بضاعته راعيها كاملة من لباس الأطفال ونعايل العليات وصكاتهم وكريماتهم وأنواع بعض مستحضرات وبصاصير. وطبعا هذا البواتيك شاركوا معنا في فقرة آخر نكشة وشاكرينهم. وذرك بعد الكرت اللي هي يعطي زميلي بابيس طبعا، اللي هي ننتقلوا مباشرة لفقرة التبراع مع فنانتنا الكبيرة لبابة مثل ما يدعى. Merci beaucoup, Mariam. Amis téléspectateurs, encore une fois, merci. Nous voici de retour dans notre studio après un tour qu'a effectué tout à l'heure ma consœur, que je viens de dire tout simplement. Juste après la carte que je vais vous remettre tout à l'heure et que vous allez voir, il y aura Loubaba Mint Meidah qui viendra sur cette rubrique nommée Tebra, Tebra, des chansons dédiées à la femme, des louanges faites à la femme. C'est de belles paroles pour les femmes. Et les femmes ont besoin d'avoir de belles paroles parce que les femmes, c'est les femmes. C'est tout ce que j'ai à dire. Voilà. Bon, donc, merci encore une fois. Allez, je m'en vais donner une carte très rapidement. Voilà, les abonnés. Voilà, les abonnés de Chinguitel, très rapidement. On va essayer de donner les cartes. On laisse la carte, on envoie, ok. Voilà, donc je vais devoir tout simplement, mesdames et messieurs, présenter très rapidement Loubaba Mint Meidah, la grande cantatrice, celle qu'on ne présente plus, qui va venir pour version Tebra. طبعا الكرت اللي تعود عاقب فقرة التبراع مع الفنانة لبابة. ياك يقعدوا المشاهدين يحان الكرت. Allez, on envoie à la régie et on revient. مرحبا بك لبابة، اللي طبعا تشرفينا في الاستديو كل أسبوع. طبعا هذا يشكل إضافة كبيرة للبرنامج. الله يطول عمرك. وفقرتك، فقرة التبراع طبعا. ولا تنساي أول شيء تسبقي العليات تعطيهم رقم التبراع المخصص له، ياك ما يتوي ما شركتي التبراع ويهينوك على الواتساب. ما شاء الله، نختار. نخليكم مع لبابة، ياك تشرح لكم، تعطيكم رقم التبراع وتعطيكم اللي آخر تبريعات عندها. والله. وتستمتعوا. نختار أولا بعد قاع نقول عن هذا اللي جانا من التبراع، بعد أنا ما كنت نتوقعه أبدا، وجا خاصة على تلفوني أنا. لذلك أنا نختار تم التبراع يجي على هذا الرقم اللي نخلي الزملاء تم يعطوه لكم شوي شوي كل مرة: 49 09 00 99. دائما نتم نقولوا عن هذا البرنامج برنامج مستواه كبير، أكيد مع الوقت اللي نفهموه، وأنا متأكدة اللي تعود الناس تروق تقدم فيه شيء ما هي قادة به البرنامج فعلا في مرحلة، يعني نوع من الأهمية غير مسبوق. أولا نختار ما اللي نقول عن هذا اللي جانا من التبراع لا يوصف، يا غير فيه عليات، هو كيف قلنا المرة الماضية عن ياسر من العليات القايلين وجاحدين روسهم، لأن أنا نعرف أهل التبراع الحقيقيين، واللي نعرف الناس اللي تقول تبارك الله التبراع اللي لا يوصف به مثل الزين، ونعرضه أنا من نفسي، ويجاني منه ياسر مولي به اللي لا هو قاع من زين شيء. وفيه جوائز فعلا كي سولتني الناس، فيه جوائز ولا هي ذوك الناس اللي احنا اخترناها اللي خلقت مشكلة شوي، ان العليات ياسر منهم مشى لي انا التبراع على تليفوني، وياسر مشاه على هذا الرقم 49 09، جات قرابة أكثر من 2000 وشي، وأنا جاني خيالي يعني بصراحة. وفي شيء أنا نعرفه قديم، اخترنا خمساية هون، يقير فيها شيء أنا نعرفه قديم، ويسوى من مشيته دور جيها هديتها في حالة عن صوتت عليها الناس. ونختار التبريعة الأولى، خالك حد إله، عيني ترقب وتقض معاه. خالك حد إله، عيني ترقب وتقض معاه. وسافر حد بعيد يا مولانا سفر سعيد. سافر حد بعيد يا مولانا سفر سعيد. وتبراعي وافي ما قر ولا هو مكافي. هاي قاع مرة من فقع حق حق. تبراعي وافي ما قر ولا هو مكافي. هاي نعرف ما هي جديدة. وهذا بل منين طيتانا في الجنة عامين. زين حت هذا بل منين طيتانا في الجنة عامين. هاي ما كنت نعرف. والوساني يقول ما كنت نعرفها بيا، أنا نعرف ياسر التبراع ما شاء الله. ونختار يجيني ذا الحد الما يمرق عيني. نختار يجيني ذا الحد الما يمرق عيني. هاي تبريعة زينة حتى. وأنا قللت التبراع، فعلًا ما قديت التبراع نعطي منه كمية كبيرة. بين الحين دوروها والتبريعات تفوز منهم الأولى والثانية والثالثة بتصويتكم، ونعودوا احنا على هذا الأساس نعودوا نعطوا الجوائز. ونختارهم دائمًا يعود على الرقم 49 09 00 99. ودائمًا نقولوا عن التبراع هذا خيال من المرأة الموريتانية، وأكيد موجود في الدول الأخرين، لأني أنا في الأسابيع القادمة راح أعطيكم نماذج موجودة في عدة دول من التبراع، وخاصة السودان. وهاو تبريعات خمسة: خالك حد إله، عيني ترقب وتقض معاه، وسافر حد بعيد يا مولانا سفر سعيد، وتبراعي وافي ما قر ولا هو مكافي، وهذا بل منين طيتانا في الجنة عامين، ونختار يجيني ذا الحد الما يمرق عيني. هذو تبريعات اللي الأولى والثانية والثالثة عندهم هدايا كبار. ودائمًا، دائمًا، دائمًا على الرقم 49 09 00 99. وفي الحلقات القادمة إن شاء الله نجيب لكم أردين ولا هي نقنوه لكم، ومع الجوائز اللي يعود يقنى التبراع. ولا نخلي الفقرات مع قبيلة رقمية التبريعات، ياك يعود حد يعرف. معروفة الأولى خالك حد إله. هي رقم 1. هي رقم 1. هي رقم 1. هي خالك حد إله، عيني ترقب وتقض معه. وسافر حد بعيد يا مولانا سفر سعيد، هاي رقم 2. وتبراعي وافي ما قر ولا هو مكافي. وهذا بل منين طيتانا في الجنة عامين. ونختار يجيني ذا الحد الما يمرق عيني. هذا ورك منهم الأولى والثانية والثالثة منهم، هم اللي نعطوهم الجوائز في الأسبوع القادم إن شاء الله تعالى. وذوك اللي فاتوا، للأسف، ما نقدر نقول، ندور نحاول مع القائمين على البرنامج، شوف نقدر نراو حل في أخبار الجوائز، لأن الناس شي جا على تلفوني أنا، رقمي الخاص، وشي جا على هذا الرقم اللي هو معهود الفقرة هذه. ندور إن شاء الله نراو حل القضية، وأتمنى لكم ليلة سعيدة وتبراع زين إن شاء الله، وكل سنة والمرأة الموريتانية بألف ألف ألف خير. مريم. شكرًا لك، شكرًا. شكرًا جزيلًا. Voilà, nous voici donc au retour de notre studio après ces belles paroles qui nous a été présentées par Lubaba Mint Meidah dans la rubrique Tebra. Mariam, tu as vu tout à l'heure, c'était vraiment bien, hein ? إيوا، زعما نعرف التبراع، نعود شاركت مع السيدات اللي شاركوا، وانتظرك في قبيل للمشاهدين، راك سابق لبابة على أنك تعطيهم كارت. Moi, je vais dire tout simplement aux femmes, voilà, voilà. اللو بعد قاع بالعربية وتعود لا عاد تبقى تعلو مرة أخرى بهم الثنتين. Voilà, donc 22 96 74 72 41, voilà, et 66. 22 96 74 60 12 41. ثم راك تعرف الحسانية. 66. رقم تالي ما نقوله. Voilà, رقم تالي ما نقوله. Ok. Donc, c'est ça. Donc, je vois que juste après cette belle carte, on va directement vers Karama Tech, mesdames et messieurs. On continue de plus belle dans notre émission Karama Shop. Karamashop.com، موقع تجاري زينتم، زوروا وتنيمش فيكم، واختر كل شاري. زوروا وتنيمش فيكم، واختر كل شاري من جهازك لعايم في جهاز أخباري. زوروا وتنيمش فيه. مشاهدينا الكرام، أهلا وسهلا ومرحبا بكم في هذه الفقرة الجديدة من الكرامة تك. هذه الفقرة التكنولوجية اللي عودناكم من خلالها على أننا نقدم لكم آخر المستجدات التكنولوجية من مختلف الشرائك العالمية واللي موجودة هون محليا للبيع. فقرتنا في هذه الليلة مشاهدينا الكرام اللي نقدم لكم هذه سلسلة من الكتب التعليمية للأطفال بالقلم الناطق. وانتم كيف ما تذكروا مشاهدينا الكرام على أن القلم الناطق تناولناه في الحلقة قبل الماضية. هذه السلسلة هي عبارة عن، قد حد يوصفها بعلى أنها تعليم بدون معلم. فيها 20 كتاب تعليمي و10 لوحات جدارية لاصقة، وفيها بطاقة ذكية، وتتكلم بثلاث لغات، العربية والفرنسية واللغة الإنجليزية. أنا نفتح لكم مشاهدينا الكرام هذه السلسلة. هي أولا عبارة عن مصحف فيه جزء عم. وصور مختارة من القرآن الكريم. وهذا طبعا اللوحات ال10 اللي ذكرنا لكم وفي مستهل هذه الفقرة. والكتب ال20، هذا أول كتاب منها حصن المسلم. القلم الناطق، راعي أولا زر التشغيل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هيا افتح كتابك. وبعدها تختار الكتاب اللي لاهي تقرأه. تعلم الوضوء. نبحث عن كتاب تعلم الوضوء في سلسلة الكتب ال20 اللي عندنا. هون تعلم الصلاة. أسماء الحيوانات. هذا طبعا كيف ما أسلفت للأطفال فقط. كتاب تعلم الوضوء. نفتح الكتاب ونطرح رأس القلم على السطر. غسل الوجه. أغسل وجهي ثلاث مرات من منبت الشعر إلى أسفل الذقن طولا، ومن شحمة الأذن إلى شحمة الأخرى عرضا. نعم، هذا كيف ما ذكرت، قلت لكم إنه القلم الناطق اللي يمكن أي مستخدم له على إنه يقرأ له هذه الكتب ال20 اللي عندنا. أما اللوحات اللاصقة فهي لوحات، هاي اللوحات تساعد الأطفال على أنهم يتعلموا العديد من أركان الإسلام. باهي نفتحوها ونعطوها لكم. اللوحة الأولى هي تعلم الصلاة. هذه أول لوحة، لوحة لاصقة تمكنك من تلصق على الحيط. ولوحة أخرى طبعا. هاي لوحة أركان الإسلام الخمسة طبعا، وهي الشهادتان، الصلاة والصيام، الزكاة والحج. هذا طبعا مفيد للأطفال. لوحات لاصقة تلصق على جدار البيت وتمكن الطفل من تعلم العديد من الأشياء. وهنا أركان الإسلام الخمسة، الشهادتان كيف ما أسلفت، الصلاة والصيام، الزكاة والحج. وأيضا الإيمان بالله والإيمان بملائكته والكتب المنزلة والإيمان بالرسل واليوم الآخر إلى آخره. هذا طبعا لوحة ثانية من اللوحات ال10 اللي ذكرت. أما اللوحة الثالثة فهي لوحة أدوات منزلية. هون كيف ما نشاهدوا على هذه اللوحة أريكة، طاولة طعام، ستارة، تلفاز، مزهرية إلى آخره. نقبضوا أيضا لوحة ثانية. هذه أدوات مدرسية. اللوحة الأخرى هي لوحة الأرقام. إلى آخره. إذن كيف ما ذكرت لكم هو قلم ناطق. تعلم الحروف. في تعلم الحروف. تعلم الحساب. وتعلم الحساب. تعلم الأرقام. وتعلم الأرقام. وكل الكتب اللي يذكر هذا القلم القارئ هي موجودة هون عندنا في هذه السلة الكتبية المدرسية للأطفال فقط. تعلم الصلاة. وتعلم الصلاة، وكيف ما أسلفت على تحتوي على هذا المصحف في جزء عم وسور مختارة. هذا القلم أيضا يمكنك على أنك تقرأ أي سورة من هذه السور اللي موجودة في هذا الجزء. تعلم الوقت. عائلتي. هون كتاب عائلتي أيضا موجود كيف ما ذكرت لكم. أسماء الحيوانات. وأسماء الحيوانات، وكل هذا فقط للأطفال مشاهدينا الكرام. الوقت ماتلم ياسر. قبل الختام طبعا، الكرامة شوب بقدم للمشاهدين الكرام كارت من شينكتل، لأن أذكرها يقرر نخلي الرقم الأخير طبعا 22 34 08 53 60 69 65. لاهي يبقى رقم مشاهد العزيز يتخمن ويجيرو. هذا بالنسبة لمستخدمي شبكة شينكتل. ونعيدو بالفرنسية: 22 34 08 53 60 69 et 65. وفي الختام مشاهدينا الكرام، أشكركم على كرم المتابعة. بعد الفاصل اللي تبقاو مع الزملاء مريم وبابيس اللي مازال لديهم الكثير ليقدموا لكم. بأمان الله. كرامة.com موقع تجاري زين تم، زوروا وتنيمش فيه كم وقت الأكل شاري شاري. زوروا وتنيمش فيه كم وقت الأكل شاري من جهازك لعايم في جهاز أخباري. زوروا وتنيمش فيه. Mesdames et messieurs, encore une fois, merci de votre fidélité pour cette émission qui n'est d'autre que Karama Shop. Nous voici encore de retour juste après Karama Tech. Mariam ? Mode africain. Voilà, nous allons vers mode africain. Nous allons inviter ce soir, tout à l'heure, Khoudia. Voilà, Khoudia Dia qui va venir pour la mode africaine et je serai avec elle dans ce studio. Nous aurons des modèles à travers notre tailleur aussi qui ce soir vient nous émerveiller, qui n'est d'autre que Ndongo Diouf. Et on va profiter pour donner les modèles. Allez, générique pour mode africaine et on revient tout à l'heure, mesdames et messieurs. Voici, mesdames et messieurs, notre mode africaine ce soir. Nous voici encore une fois de retour sur notre plateau, comme vous le savez. Ce soir, il y a eu beaucoup de retard, mais nous nous excusons, mesdames et messieurs. Et la semaine prochaine, nous aurons... Ce soir, je suis en compagnie de Khoudia. Khoudia, bonsoir. Bonsoir, Papis. Mbaɗɗa e tampere? Vas-y, attends, je vais voir le micro si c'est bien allumé. Voilà, ok, c'est parti. Bonsoir. Bonsoir, Papis. Ça va, aɗa selli? Ça va bien. Mbaɗɗa e tampere? Machallah. Ça va bien? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Bien, merci. Khoudia, qu'est-ce que tu nous as amené ce soir pour mode africain? Mi addani mon ko hesɗi kadi e mode africain. Émission men biyeteeɗo Alkarama Shop. Waaw. Mo mi hollin mon hannde ko hesɗi aussi, Papis. Allez, on va voir très rapidement. Voilà, di fàttali mbokk yi rek ba tey yéen a ngi suivre seen émission Karama Shop. Tey nag ci modèle africain, Khoudia moom mooy génne. Voilà, koto pulaar. On yooɗi koy. Très joli. Voilà. Mi hollin ma goɗɗo kadi. O ko bazin worɓe. Oui. Ko demi-saison. Voilà, donc on peut se permettre de le mettre par là. Voilà, tu vas montrer, voilà. C'est ça que les gens vont regarder, c'est très joli. Voilà. Waɗi aussi wutte. O ko takuuji. Ça, c'est pour les femmes. Ouais. Voilà, très joli. Ça, c'est pour les femmes. Mais oɗo wutte bazin ko taf. I ko Ami Wan ñootata ɗum. Ami Wan. Ami Wan. D'accord. Ouais. À la fin de cette émission, amis téléspectateurs, vous aurez l'occasion de découvrir le numéro de téléphone. Voilà. Ouh, très joli. Ouais. Ça, c'est pour les femmes. Ko brodé. Venant de Dubaï. Oh. Ouais. Très joli. C'est joli. Voilà. Nous allons juste les exposer ici et ça aussi, c'est pour les femmes. O aussi ko pour les femmes. Genre weeɓa. Genre weeɓa. Guleeki et tout. Ah, d'accord. Ouais. C'est joli, Papis. C'est très joli. Ɗum kay ne yooɗi. Ça, c'est très joli. Ouais. Ok. On va maintenant de ce côté avec Ndongo, qui est notre tailleur de ce soir. Mbokk yi, ñu leen di fàttali, yéen a ngi ci mode africaine. Tey nag, sunu tailleur daf ñu indil moom tamit fii ci li nga xamante ni moom mooy ay deux pièces demi-saison. Ndongo, téyel fii ñu xool. Voilà. Ami, mën nga ko jox micro bi. Voilà. Nga expliquer ñu rek lan mooy lii. Waaw, lii moom mooy sunu liggéey quoi. Liggéey bi nga xamante ni mooy art bi. Waaw. Art bi moom, boo ko déggee, ñëpp si lañ bokk daal. Jeex na. Parce que art dafa yaatu quoi. Mais kii nan nga ko defee? Kii dafa garaaw de. Kii waaw, kii mu ngi tudd, finition bi col V la quoi. Col V. Col V la quoi. Tarkal. En fait dafa neex quoi, ouais, col V quoi. Si, si. Lii moo may attiré man un peu parce que kii dafa mel ne ab wax la. Mën nga teg loolu? Waaw, lii dafa mel ne wax la. Waaw, lii wax la, wax yi xew yi léegi. Waaw, lii moom tarkal la. Léegi dafa xew quoi. Ah, kii ab mbubb la. Waaw, wax la quoi. Ah, lii moom ba dee de, lii de moom bu ma ko solee moom ma falaaw. Kii de xam naa ni semaine, émission bii ñëw moom bu ma ko solee xam naa. Waaw, da ngay toj quoi. Ñu def fi doom. Ci benn quoi. Waaw, ayca, ayca, ayca. Waaw, c'est une façon de dire tout simplement que ni yu baax yaa ngi Nouakchott. Parce que ñu bare dañuy yaakaar ni lu baax rek dañ koy jéggaani. Waaw, lii moom tarkal la. Kii moom baax na trop ci sama jibi. Waaw, gis nga, gis nga. Sama jibi moom bu solee lii, ah, xam naa mi ngi may seetaan fi mu nekk nii. Waaw, bëgg na mariage yeeg xew yeeg yooyu yëpp moom boo ko solee moom da ngay nekk. Mais yëf yi daal mooy loolu, mbaa cherul daal? Non, cherul, cherul, cherul quoi. Waaw, ba tey mbokk yi ci mode, voilà. Prêt-à-porter quoi. Voilà, prêt-à-porter, modèle africain. Voilà, c'est dans votre émission Karama Shop, mesdames et messieurs. Encore une fois, ce modèle. Ça, c'est un modèle de On dit que comme design de fleur, fleur. Waaw, fleur la. Fleur la, waaw. Sànni ko, créé ko quoi. Mën nga téye micro bi ci sa gémmiñ, voilà. Ay fleur la quoi, ñu créé ko, sànni ko nii quoi. Léegi boo ko solee rek day nekk li nga xamante ni dafay aare quoi. Loo ko estimé rek day ñëw quoi. Ndongo, ci gàttal, fan nga nekkee ci Nouakchott? Ah, Nouakchott ñu ngi nekk Médina 3. Waaw. En face garage Sénégal quoi. Ah, Médina 3, en face garage Sénégal. Ñuy fàttali téléspectateurs yi, yéen ñiy seetaan seen émission Karama Shop, Ndongo tailleur la, gis ngeen fi mu génne léegi léegi. Su ngeen ko bëggee jot, da ngeen di woote ci 44 24 15 40. Mi ngi nekk Médina 3, en face garage Sénégal. Ami Wane, jiɗɗo heɓde Ami Wane, numéro téléphone makko? Jiɗɗo heɓde Ami Wane yo noddu mi e 46 94 51 50. E boutique makko holto woni? Boutique makko woni ko en face Sada Faye Ibn Sina. Ah, Sada Faye Ibn Sina. Ouais, ko toon. Voilà, mesdames et messieurs, donc c'était notre rubrique mode africaine. Vous avez vu les deux tendances du côté des femmes, du côté des hommes. Du côté des hommes, c'était avec Ndongo, du côté des femmes avec Ami Wane, mais que Khoudia a présenté la rubrique mode africaine. Vous l'avez bien remarqué, elle avait l'habitude d'aller dans les boutiques. Mais ce soir, nous avons fait exprès de vous montrer ceci sur notre plateau en direct. Et c'est comme ça, mode africaine. Ça a été un plaisir pour moi, Ndongo, muy kontante bu baax. Di la xaar nag semaine prochaine nga ñëw def fi doom, indiwaat yeneen, ah. Wala ñun sax ñu déplacé wu ñëw ci sa atelier, parce que je pense que c'est important ñu dem ci atelier yi, c'est important, ah. Voilà, Ami, Khoudia, avant ñuy pare, da ngay xool carte bi ñu la jox, a tottaama carte gooto. Kokkeɗaa ɗum les téléspectateurs, voilà. Banndiraaɓe, mi hokka mon oɗo carte ko Chinguitel. Mi udditan mon e dernier chiffre o mi haalata. Voilà, je vais t'aider. Attention, toujours le dernier chiffre, on ne le dit pas. Voilà, on va essayer très rapidement de gratter. Voilà, voilà. Très rapidement, très rapidement, on va essayer de gratter, voilà, pour que les abonnés de Chinguitel, ce soir, c'était à l'honneur des abonnés de Chinguitel. Ils ont eu beaucoup de chance ce soir de gagner, voilà, du crédit. Allez, Ami, Khoudia, autant pour moi, moi je ne fais que t'appeler, voilà. Merci, Papis. Je t'en prie. Banndiraaɓe, mi hokka mon chiffre uji ɗi. Ko 22 40 22 66 40 02 477. Dernier numéro, dernier chiffre o haalani. Dernier chiffre o mi haalani. C'est très simple. Voilà, donc c'est ça. Ndongo, c'est un plaisir. Jox ko micro bi, ñu tàggatoo ak moom. C'est un plaisir pour ñun. Ñu dalal la fii, wane li nga xamante ni moom ngay def, te lii am na solo trop. Muy loo xamante ni mode africaine la. Léegi dañuy def rek lu dul jox la daje ba beneen émission, inchallah. Xam fekk nga préparé parce que dañ la bett. Ah, mais tamit liñ la bett tam mënuñu la, ndax li nga fi génne rafet na trop. Voilà, donc ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Et c'était tout, mesdames et messieurs, pour Mode africaine de ce soir. Et tout à l'heure, ma collègue Mariam va me rejoindre sur ce plateau pour continuer des plus belles de la programmation de cette émission. À tout de suite. مرحبا بكم معنا من جديد. طبعا شفتوا آخر نكشة من mode africaine، اللباس التقليدي لإخوتنا كاملين اللي يلبسوا ما هو الملحفة. طبعا هذا لباس موريتاني، كيف ما الملحفة لباس موريتاني. طبعا هذا هو فقرة آخر نكشة وفقرة الكرامة تك. هذو البواتيك اللي شرفونا واللي شفتوهم معانا الليلة كاملين. بوتيك ما يقدر يرفد ذا كامل من البواتيك. يقير عندنا الخدمة كيف ما شفتوا والريبورتاجات اللي نعدلوا البواتيك، واللي كيف ما قلت لكم على المرس ياسرين والبواتيك ياسرين. يقير إعلان في برنامج تسوقي بهذا الحجم ما هو إلا سيبة. وزين فرقاج يجبر مساحة إعلانية كبيرة يشوف فيها المشاهد والزبون اللي عنده من التجارة ويشوف أنواع التجارة اللي عنده. وطبعا هذه الخدمة هي طبعا من ضمن خدمات هذا البرنامج اللي هو البرنامج الأول من نوعه في موريتان، وهو البرنامج التسوقي الأول في موريتان. وطبعا هذه الخدمات اللي يقدم هي مولي للمشاهد العزيز، وياك طبعا يهيش عنه، يخفف عنه عناء التسوق والتلواد في أماكن بعاد والله ما هم في متناوله. وذاك اللي هنا بقاو مع شروح فنية لهذا البرنامج وهذا التسوق عبر الانترنت مع المدير الفني للكرامة شوب. Merci beaucoup, Mariam. En effet, c'est la première en Mauritanie, cette émission, qui n'est d'autre que Karama Shop, qui est une plateforme de vente qui vous permet de faire du shopping à partir de chez vous, dans votre bureau, et qui permet aussi les commerçants d'exposer leurs produits afin de pouvoir mieux les valoriser. Là, nous allons inviter directement le directeur technique de Karama Shop, qui n'est d'autre que Cheikh Ahmed Ould Ahmed, qui va venir tout à l'heure, Ould Mohamed, autant pour moi, qui va venir tout à l'heure nous émerveiller, parce que, attention, il ne veut pas qu'on gâte son nom, il ne veut pas que je gâte son nom. عفوا, c'est Cheikh Ahmed Ould Mohamed. Ok, Cheikh Ahmed Ould Mohamed, on va le recevoir tout à l'heure sur ce plateau. Juste générique et on revient. أهلا، مرحبا بكم مشاهدينا الأعزاء، مشاهدين برنامج كرامة شوب، طبعا على قناة شنقيطي ومتابعين موقعها اللي هو الأول من نوعه في موريتان، المتخصص في التسويق والترويج والوسيط الوحيد بين الزبون والتاجر. وشكرا للمتابعين والمعجبين بصفحتنا على الفيسبوك، صفحة كرامة شوب، ومتابعين على الانستغرام وعلى الواتساب. وقريبا إن شاء الله نبشروكم بأن له نعود برنامجنا كامل وخدماتنا جميعا معروضة على اليوتيوب. ونختاروا ننبهوا دائما عن ذي الشركة اللي ينقال لها كرامة شوب، وعندها هذا الموقع وتخدم وتروج على جميع المواقع الإنترنت. نختاروا نقول عنها ما هي متخصصة بالترويج الملابس ولا محلات الملابس فقط، بل هي متخصصة وتخدم ومهم عندها تسويق أي نوع من البضاعة مهما كانت ومهما كان حجمها ومنين هي من الوطن، مهما كانت كيف سيارات، صاحب السيارات نحن مستعدين لترويج لك سياراتك ووضعها بأحسن صورة وتسهيل مشاهدتها لجميع سكان الوطن. وكيف ذاك صاحب العقارات، صاحب المحلات الخدماتية والمؤسسات الخدماتية. كيف على سبيل المثال المؤسسات، نحن نعرف كاملين عن المؤسسات يشكلوا في شكلين. الأول منهم وهي المؤسسة التجارية. أي مؤسسة عندها أي بضاعة تنباع هاي تدخل في مجال المؤسسات التجارية. والله محل، نفس الشيء عنده بضاعة تنباع مهما كانت هاي البضاعة ومهما كان شكلها ومهما كان حجمها، هذا طبعا على عنه محل تجاري. نفس الشيء عندنا المؤسسات الخدماتية والمحلات الخدماتية. المؤسسات الخدماتية، أي مؤسسة تقدم أي خدمة مهما كانت، هذه نحن مستعدين لترويجها وترويج خدماتها وزيادة من زبنائها وزوارها، كيف الفندقة وكيف الغرف المؤجرة، أبارتماهات، وكيف صناعة الخشب، menuisier و soudure. هذو جميع المحلات ما نقدر نحصيهم الليلة لسبب ضيق الوقت، هي غير معروفة عندنا هون في البلد، معروفة في العالم، على عن هذه المؤسسات يحتاجوا لترويج كبير، لأنهم ما عندهم بضاعة ويبيعوها، عندهم خدمات يقدموها. وهذه الخدمات على طبيعة الحال على عنهم اللي ما يجبروا ترويج يليق بحجم الخدمة اللي عند صاحب المؤسسة أو صاحب المحل، يكون ذاك تقصير منه في ترويج خدمته أو تجارته. وللإعلان نذكروا على عن هذا، نعطوا رقمين للإعلان عن طريق برنامج كرامة شوب أو موقعها أو صفحتها على الفيسبوك. وهذول الأرقام، الأول منهم تتواصلوا معاه عن طريق الواتساب، ما يتصل عليه. هذا الرقم 48 33 33 60. والرقم الثاني 49 09 00 99. هؤلاء أرقام للتواصل عن طريق الواتساب، ما يتصل عليهم. يتصل عليهم حد عن طريق الواتساب، يتواصل معاهم للإعلان، والمؤسسة لاهي تربطوا بنا إن شاء الله. التذكير إعادة، الأول منهم 48 33 33 60، 48 33 33 60، والثاني 49 09 00 99. وللاتصال طبعا عند المؤسسة عندها رقم، الحد لاهي يعلن عليها أي نوع من الإعلان أو يسأل، يستفسر عن خدماتها وعن الخدمات اللي تقدم. الرقم الأول 45 25 05، عفوا، 07 28، 45 25 07 28. والرقم الثاني 48 78 67 99. ونطلب منكم لضيق الوقت وما بقى لنا ياسر منه حتى، ولذلك نشكركم حتى ونشكر متتبعين هذا البرنامج أو مشاهدينه إذا صح التعبير، والمعجبين بصفحة الكرامة شوب. ولا تنسوا عن موقع كرامة شوب، عنده application صالح للنوعين الأندرويد والآيفون. عزيزي المشاهد أو عزيزي المتسوق، يسهل لك هذا التطبيق اللي عاد على تلفونك، يسهل لك التسويق، ويسوى انت منين، ويسوى البضاعة اللي تسول عنها شن هي مهما كانت. ولا تنسوا عن الشركة ما هي متخصصة في المحلات الملابس فقط، بل هي متخصصة في جميع ترويج أي نوع من البضاعة وأي نوع من المؤسسات أو المحلات التجارية. ونشكركم والسلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم معنا مشاهدينا الأعزاء من جديد. نرجع لن هذه المعلومات اللي أعطاكم المدير الفني، تعود فائدتكم في التواصل معنا أكثر وفي عرض بضاعتكم عبر هذا البرنامج التسوقي اللي كيف ما قلنا لكم هو الأول من نوعه، وطبعا على أنه فرصة أو سانحة للتجار اللي يعانوا من اكتظاظ البواتيك ودائما يعودوا في الشوارع ياسر منها واعر الوصول له. هذا البرنامج لاهي يوصل لك الزبون يسوى انت في منين، به اللي لاهي يعود يعرف عنوانك ويعرف انت في منين ويعرف ذا الواعد شنو. طبعا مولي رانا شاكرين هذو البواتيك اللي متواجدين معانا، واللي عندنا منهم أرقام جوهرة الشنقيط، رقمها 46 92 52 67. نيناتو رقمها 44 44 35 35. طبعا هذا للتواصل مع هذو البواتيك اللي حاضرين معانا الليلة وعارضين عندنا بضاعتهم. Merci beaucoup, Mariam. ما زلنا لاهي يجبرنا وقت نعقبوا عليها شوي. Merci. Tout à l'heure, c'était Cheikh Ahmed, directeur technique de Karama Shop, qui vous a expliqué en détail le fonctionnement de Karama Shop, pour vous dire tout simplement que nous ne nous arrêtons pas uniquement pour les boutiques, mais tout celui qui voudrait faire de la publicité, que ce soit dans l'immobilier, que ce soit dans la gastronomie, tout ça, nous sommes là, vous pouvez nous contacter et vous avez notre adresse, vous connaissez bien notre site internet qui n'est d'autre que www.karamashop.com. Voilà, ce soir dans cet studio, je m'en vais vous donner le numéro de téléphone de Ninato Shop qui a exposé des produits ici, dans cet studio, 44 44 35 35, 32 41 70 73. Et pour la boutique Johar, c'est tout simplement 46 92 52 67. Mariam, tu vas faire un tour de ce côté ou de ce côté. Voilà, Adri, voilà, Adri, un petit tour. هذه، نحن ما ترى عندنا ياسر من الوقت، غير ما نقدر يكون نقولوا على هذه البضاعة. هذا درك ملاح في آخر نكشة من هذا السبايق وآخر نكشة من السنادل، السبايق والخياطة، ألوانها كاملين، اللي طبعا ألوان صارخة وعلى الموضة وزينة حتى. وهذا هم اللي النعايل اللي حاضرين معنا الليلة، رازيهات في نفس الوقت في إكساء. طبعا هون ياسر من البضاعة اللي يواجع ما جبرنا الوقت نعقبوا عليه حتى. وهذا هم اللي من عند جلابيات. Rapidement, moi aussi, je vais présenter parce que, voilà, c'est très bon pour les hommes. Voilà, le سلو، هاي زين. عند بوتيك جوهرة الشنقيط. Ninato. Ninato Shop. Voilà, pour les djellabés. Il y a un autre qui est là-bas, parce que ça a attiré un peu mon attention. Je vais essayer de le prendre, voilà, avec capsule. Et puis, اللي زيان في ذا كامل, c'est-à-dire que c'est original, regardez bien, c'est très raffiné, c'est très habillé, voilà. Juste, voilà, ça peut se faire, vous pouvez porter pour la maison, vous pouvez le porter pour la prière, c'est très habillé, voilà. Aussi bien, voilà, ça c'est très joli, vous avez vu, mesdames et messieurs, voilà, avec le truc. Donc, c'était une exposition dans le studio, mesdames et messieurs. Je m'en vais dire à Mariam, pratiquement nous sommes à la fin de cette émission. Il ne nous reste plus de temps. Voilà, c'est juste pour dire que le peu de temps qui nous reste, on va le partager avec Mariam et moi. Mariam, j'espère que tu n'es pas trop fatiguée. Non. الحمد لله. الحمد لله. Là, c'est l'essentiel. Voilà. Non, ماني تعبانة. طبعا فم تعب يقيرني يجبر. Le réalisateur me fait signe qu'il reste 1 minute, donc on va dire au revoir. يجبر حد المشاهدين ويتفاعلوا معاه، يزول التعب طبعا. Merci Mariam. Il reste 1 minute, on va dire au revoir. ران كيف ما شفتوا خدمات البرنامج في الاستديو، وكيف ما قال لكم المدير الفني، أعلن لكم بضاعتكم يسوى شنهي تروج لكم. طبعا عبر فريقنا اللي يقيس البضاعة يسوى هي شنهي، سوا منازل كانت ولا البضايع للتأثيث ولا لأي شيء، يقد يقيسها الفريق ويصورها ويجيبها ويشوفها المشاهد. ذا كامل لاه يشوفه المشاهد. إذا على ذا البرنامج التسوقي واللي راجين منكم كاملين تجار كنتوا ولا رجال أعمال تشاركوا فيه، لأنه هو البرنامج الأول من نوعه واللي يستحق طبعا على أن التجار كاملة تشارك فيه، ياك تتواصل مع الزبناء وياك يعود فم ياسر من الربح وياسر من الاستمرارية. في نهاية هاي البرنامج. راجين نحن مولي عن برنامجنا يعود عنده استمرارية ونجاح وصدى ف عند المشاهدين. وفي نهايته ران على أمل اللقاء بكم الأسبوع القادم إن شاء الله، وفي برنامج يعود إن شاء الله أنجح وأزين، وكل حلقة إن شاء الله يخلق ياسر من شيء. Merci beaucoup, يشوفوا ياسر من شيء زين عندكم. Voilà. Merci. Mesdames et messieurs, c'est la fin de cette émission. Je m'en vais remercier l'ensemble des techniciens qui nous ont accompagnés, le réalisateur et à la régie. Merci beaucoup encore une fois à vous tous. Nous vous donnons rendez-vous très prochainement pour un autre numéro de votre émission Karama Shop. Au revoir et à la semaine prochaine, إن شاء الله. karamashop.com موقع تجاري زين تم.